السلام عليكم الخوت، فيديو جديد هنا في مدينة مراكش. كنت معايا هادي في l'appartement، كنصور لكم الفيديو هنايا. كنت مع هذا ال parc وغادي نخرج من هاد l'appartement باش تشوفو هنايا مدينة مراكش. هانتوما كتشوفو الاجواء كيفاش دايرة هنايا في مراكش اليوم. ما تنساوش تبارطاجي الفيديو، ولا ما جبتش like دير like اخويا. كتشوفو معايا، ديروا like الخوت. هانتوما انا مراكش كيفاش داير اليوم، جو واعر اليوم. المهم اكتشفوا معايا شي حاجة في مراكش اللي واعرة. كتشوف معايا مدينة مراكش هنايا، جيت من رجعني هنايا طريق كازا. كتشوف الخوت، ما تنساوش ديروا اشتراك في القناة اللي مازال ما اشترك يشترك في القناة، وقال الرأي ديالكم في التعليق كيفاش جاكم هذا الفيديو. كتشوفوا معايا كاين شي الضبابة اليوم. نخليكم حتى الفيديو جديد الخوت.